انا حاب نسقسيك برك، الا عرضوا عليك افلام وما قبلتيهمش؟ عرضوا عليك ادوار وما قبلتي؟ oui bien sûr، كاين عده ادوار اللي تعرضت عليا وما قبلتهاش. des fois ما نقبلش لانه انا je suis comédienne اللي يهمني بزاف السيناريو ويهمني بزاف باش نقدم للجمهور تاعي. بالك باش تيني، بالك انت même انت remarquيتي هذا الشيء، انا ما نخدمش بزاف، ما نخدمش بزاف لاني نحترم بزاف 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 الجمهور الادوار تاعي. اللي درتيهم ابدعتي فيهم. الله يعيشك. donc بالنسبة كما يقولوا، انا ام ومن عائلة جزائرية ونحترم المشاهد الجزائري، donc je fais très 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 attention الادوار اللي نقدمها للمشاهد. والرسالة اللي تمديها. والرسالة اللي نمدها، c'est ça، c'est que حنا اللي من نديروا لها للمشاهد بالدرجة الاولى. donc يهمني، قدمت لي عده عروض في اعمال وين بالك كنت قادرة نروح مع بهم بعيد، نروح بهم المهرجانات الدوليه، mais كي نقرا السيناريو ونشوف باللي ما يليقش بيا ولا ما يليقش beaucoup plus بالمشاهد، ما نقدرش. كما قلتي، ممكن يكون راكي ام وراكي زوجه، ممكن ثاني يضر صورتك كأم. يضر صورتك، بالك ياثر على البنات تاوعك يكبروا، بالك على العائلة تاعك، بزاف حوايج. donc احنا نمشوا على حساب كما يقولوا المجتمع نتاعنا اللي نحترموه.